شايفين ازازه الميه دي؟ ازازه ميه جديده لسه فاتح الغطا بتاعها عشان تفضل معايا على طول واعرف استخدمها على طول. لو كبيت شويه ميه منها كده وحبيتها ترجع تاني بزودها، لكن ممكن اخلصها كده كلها مره واحده ومش مهم اللي جاي ومش مهم اي حاجه تانيه، فبعد شويه الاقي ازازه الميه دي خلصانه كده وما فيهاش ولا نقطه ميه. وده الحال برضو بين كل واحد وواحد او كل واحد وواحده او كل اتنين، ما بينهم وبين بعض معزه وموده، وبينهم وبين بعض علاقه، وبينهم وبين بعض اي نوع من انواع العلاقات. طول ما انت قاعد تاخد وما بتديش، طول ما انت بتخلص في معزتك من البني ادم اللي قدامك، بتخلص كل حاجه، الرصيد بتاعك بتخلصه من غير ما بتملاه تاني، عمرك ما هتعرف تستخدم تاني الازازه دي، ولا عمر الازازه دي هترجع مليانه تاني. ولو هي مليانه النهارده عمرها ما هترجع مليانه بكره. كله بايدك. ما تفتكرش ان انت هتعمل كده وتملاها فجاه، اللي بيروح ما بيرجعش. سلام.